اهلا وسهلا بكم في جافا سكريبت افري وير. يمكن ده يعتبر جيرني او رحله متكامله نمشي فيها ستيب باي ستيب على اكتر من اتجاه او اكتر من دايركشن. هنعتمد في المسار ده كله على لغه برمجه واحده اللي هي لغه الجافا سكريبت، وهيبقى عندنا 6 شهور من التدريب، وكل ده هيكون متاح للببليك، اي حد يقدر ياكسس ويقدر يوصل للداتا دي ان شاء الله. طيب، الرحلة ببساطة شديدة هي هتعتمد على معرفتنا ان احنا هنبنيها بلغة اسمها الجافا سكريبت، لغة برمجة اساسية. بعد ما نعرف بيها الاساسيات هنقدر ان احنا ناخد الكلام ده في اتجاهات مختلفة عشان نتعرف عليها. هنقدر منها اللغة دي نتعرف ديسكتوب، نتعرف على الموبايل، على الويب، على الاكستنشن، على الاوتوميشن، على الاي اي، وحاجات تانية كتير باذن الله. اهم حاجة في الجزء ده ان احنا نكون عندنا في شفافية كبيره جدا واحنا بنبدا، فهنقول واحنا بنبدا كل الحاجه هنخطو عليها خلال 6 شهور باذن الله. هنتكلم على ان احنا محتاجين ان احنا نعمل بروجكت بعد كل سيكشن او بعد كل مسار عشان نقدر ان احنا نكون مغطيينه بشكل متكامل. وهنتكلم كمان على فكره التوسع بعدين، ان احنا ان شاء الله نقدر يكون عندنا توسع، نقدر ندخل على الجيم ابلكيشن او الاي اي ابلكيشنز بتفاصيل كبيره. هنقدر خلال الكورس ده او المسار ده ان شاء الله ان احنا نغطي الويب فاونديشنز او الاساسيات بتاعه الويب. هنتكلم عن الفول ستاك ابلكيشن سواء فرونت اند او باك اند، هنتكلم عن الموبايل ابلكيشن، هنتكلم على الديسكتوب ابلكيشن، هنتكلم على الكروم اكستنشن، الاوتوميشن، والاي اي ابلكيشن. المفروض ان ده هيكون بياخد مننا تقريبا 26 اسبوع، وعندنا 2 سيشن بير ويك، يعني عندنا محاضرتين في الاسبوع، وعندنا 3 ساعات للمحاضره الواحده، وعندنا ان شاء الله 7 مشاريع ان احنا نحاول ان احنا نخلصهم، وهيبقى مشروع بعد كل سيكشن او بعد كل مسار. المفروض ان احنا هنقسم كده الدنيا، ان احنا معانا 26 اسبوع في 6 ساعات، احنا بنتكلم تقريبا في 156 ساعه، ده التوتال بتاع عدد الساعات الاجمالي. احنا كده المفروض هنمشي 30 ساعة، بعد كده نوقف، بعد كده نمشي 42 ساعة، بعد كده نوقف 24 ساعة، وهكذا. وده كده التدريج اللي احنا هنمشي عليه. ايه بقى الحاجات اللي احنا ندرسها؟ اول حاجه هنبدا بالجافا سكريبت والتايب سكريبت. التايب سكريبت بتعتمد على الجافا سكريبت، هي لغه كمان لكن بتعتمد على الجافا سكريبت. هندرس بقى ال6، هندرس الاسync، هندرس الجيت بتاع الجيت هاب، ازاي نحط الحاجات على جيت هاب، وكمان الحاجات بقى الاساسيه تبقى معانا اوريدي HTML وسي اس اس وهكذا. هنعمل فول ستاك ويب ابلكيشن بالفرونت اند وبالباك اند، هنعتمد على الرياكت كفرونت اند، وهنعتمد على اكسبريس ونود كباك اند. ان شاء الله يكون عندنا الفرصه ان احنا نغطي فريم وركس اكتر، نتكلم على الانجلر، نتكلم على الفيو، نتكلم هنا على النست، على النكست، وهكذا. هنشوف بقى اوثنتيكيشن، نشوف داتابيز، هنشوف ديبلويمنت، كل ده ان شاء الله جوه الفول ستاك ويب ابلكيشن. هنتكلم على الموبايل ابلكيشن، بما ان احنا خلاص خلصنا رياكت فهنعتمد على الجزء بتاع رياكت ده في رياكت نيتف، وده هيبقى نفس الباك اند، وهنغير بقى الشكل على الموبايل. هنتكلم كمان على الديسكتوب ابلكيشن باستخدام الكترون جي اس، ده فريم ورك مخصص للديسكتوب ابلكيشن. اي برنامج بنكست نكست نكست فينيش ده بيعتمد على الديسكتوب ابلكيشن. هنتكلم على الكروم اكستنشن، ازاي نعتمد على الكروم اكستنشن بان هي تبقى الحاجه اللي احنا بنحطها على البراوزر وبنقدر نستخدمها، يفتح لنا الباب على مفهوم السكريبت اللي هنستخدمه بعد كده في الاوتوميشن. ومن الاوتوميشن نتكلم على اي ابلكيشن، هنتكلم عن البرومبت انجينيرنج، هنتكلم على الاوتبوت، على الامبيدنج، على الراج، على الايجنت، على الام سي بي سيرفر، وحاجات تانية ان شاء الله. خلال ال6 شهور باذن الله هنغطي الويب، هنغطي الباك اند، هنغطي الموبايل، هنغطي الاي اي اسيستنت، الاوتوميشن ورك فلو، الريال تايم نوتيفيكيشنز، البراوزر اكستنشن، الفول تيست سويت، والفول ديبلويمنت او رفع الكلام ده كله. هيكون عندنا 2 سيشن بير ويك، يعني محاضرتين في الاسبوع. كل محاضره تقريبا ان هي تكون 3 ساعات، ممكن تكون اقل لو الوقت بتاعها اقل، بس هي يعني تقريبا تكون 3 ساعات مع الاسئله ومع كل الكلام ده. هنبقى في كل محاضره بنشرح الكونسبت، وبعد كده بنبدا نطبق على الموضوع ده. فهنبقى بنعتمد على ان احنا نبدا بالاساسيات، البيجنرز المبتدئين جدا يقدروا ان هم يخشوا معانا ان شاء الله.
هنبقى محتاجين في فيجوال ستوديو كود، هنبقى محتاجين استمراريه، هنبقى محتاجين يكون عندك جيت هاب اكونت، او يبقى عندك الاكونت اللي هتبدا بيه جيت هاب، وده يعتبر الموقع الاساسي اللي احنا هنحط عليه الاكواد بتاعتنا، ويبقى عندك 6 ساعات انت متاح فيهم في الاسبوع. اول حاجه هنبقى مهتمين بفهم الكونسبت نفسه، اللي هو ايه الحاجه دي اصلا، وليه، وايه فايدتها، وايه الهدف منها، وهكذا. وبعد كده نروح على ازاي نبنيها، وبعد كده نبدا الاساينمنت اللي هو الواجب اللي هيبقى معاكم ان انتوا ان شاء الله تاخدوه وتشتغلوا عليه. كل المحتوى بتاعنا ان شاء الله هيترفع على يوديمي، وهيبقى موجود ككورس على يوديمي، وتقدر انت تدخل تحضره في اي وقت. الهدف من التراك ده ان احنا عندنا، لو قلنا مثلا 100% من الناس اللي هتدخل تشوف الكورس، عندنا منهم 90% ناس هيكتفوا بالمذاكرة بتاعة الكورس، وعندنا 10% بس مش هيكتفوا بالمذاكرة، هيروحوا لحاجات أبعد. فهو هيذاكر وهيحل أسايمنت، وهيبدأ كمان يكون ليه تواجد في المساعدة للي حواليه. كل الحاجات دي هتكون محسوبة ومتقاسة بشكل قوي جدا، وهنتكلم ازاي. 10% دول هم ناس انا هختارهم بعناية شديدة بناء على الحاجات اللي هم يعملوها. منهم ناس هحتاجهم معايا كاسيستنت في التدريب، ومنهم ناس هيكونوا معايا في تيم الاوبن سورس سوفت وير. انا سايب الجزء هنا مفتوح لان في افكار تانية كتير ان شاء الله في المستقبل موجودة، بس مستنيين الناس يكونوا موجودين معانا وجاهزين باذن الله. لو انت من 10% فمطلوب منك ان كل تاسك هتاخدها هتروح تكتب بوست على لينكد ان تقول ان انت خلصت الجزء ده، وتكتب بيه بوست عشان الناس تشوف البروجرس اللي انت بتعمله. 90% من المحاضرات لازم تحضرها، وده شيء اساسي جدا بالنسبة لي انك تحضر المحاضرات وتبقى موجود فيها. وبعد كده تغطي كل البريكوزيت او المتطلبات، وهنتكلم كمان شوية ايه هي المتطلبات اللي احنا طالبينها لل10%. ده يتطلب منك الاجتهاد. يعني ممكن تكون انت شخص ما عندكش ميزة الذكاء مثلا، خلاص، او ما عندكش ميزة العبقرية الفذ. المجال بتاعنا بتنجح فيه لو انت مجتهد، لو انت مثابر، لو انت بتسعى بشكل مستمر. ففي ديلي بروجرس، يعني في كل يوم بتعمل حاجة، ده اهم شيء لازم تركز فيه. وبعد كده نبدأ بقى نشو اب او نقول للناس الحاجات اللي احنا عملناها ونبقى جاهزين. طب نبقى جاهزين يعني ايه؟ يعني نخلص كل البريريكوزيت. طب ايه هي البريريكوزيت؟ تعال نبص عليهم. اول حاجه في ويب سايت انا عامله اسمه Introduction to Programming. ده ويب سايت نظري هتدخل عليه وتقدر ان انت تغطي كل الحاجات اللي موجوده فيه. هو عباره عن ويب سايت في السكشنز كده تدخل عليها وتخلص. بعد ما بتخلص كل سكشن بيجي لك الاسئله من تحت، بتجاوب على الاسئله دي كلها، خلاص. وفي الاخر بيجي لك يقول لك والله انت خلصت 100%، فانت هتقول انا خلصت 100% من الكورس ده كورس نظري لو انت تحب الحاجات النظريه. عندك بعد كده في كورس اسمه Introduction to Programming. كورس Introduction to Programming ده كورس مهم جدا في مبادئ واساسيات البرمجه، وكورس حديث يعني في تفاصيل جديده جدا ومناسبه للوقت الحالي. هو عباره عن 8 ساعات، فهتقدر ان انت تذاكره عشان تغطي كل حاجه موجوده فيه. هو متقسم ليونتس، كل يونت بيتارجت حاجه معينه ان انت تذاكرها عشان تفهم تفاصيلها. بعد ما خلص الكورس ده هتدخل على كورس تاني اسمه C++ OOP Data Structure، اللي هو تفهم اساسيات البرمجه باستخدام لغه C++ Basics و OOP و Data Structure. ده كده هيخليك تغطي وتحترف البرمجه في 9 ساعات بس. بعد كده الكورس الاخير اللي هو جافا سكريبت Everywhere. الكورس ده هنبدا فيه، وهو ده اللي هيترفع عليه المحتوى بتاعنا ان شاء الله، وهو حاليا عليه 8 ساعات. 8 ساعات دول هم عبارة عن تأسيس اللي هو Introduction to Web، ايه هو ال HTML وال CSS، متقسمين على 2 sections. فانت هتذاكر ال 2 sections دي كده انت غطيت كل البيزكس اللي احنا محتاجينها، وكده تقدر ان انت تكون موجود معانا ان شاء الله. طيب لو انت خلصت كل الكلام ده هيبقى انت معاك تقريبا 25 ساعة مذاكرة، لان الكورسات دي في 8 في 9 في 8، وفي كمان وقت كمان لانترودكشن تو بروجرامينج اللي هو الكلام يعني. فدول المفروض انك تخلصهم في 14 يوم، لان يوم 5/9 باذن الله هو اول يوم هنبدأ فيه المحاضرة
بتاعتنا اللي هي تكون المحاضرة التأسيسية في أول يوم هنتكلم عن الجافا سكريبت بإذن الله. فده كان جزء هو جافا سكريبت everywhere.